كي يجوا يقولوا لك على الزيت الحليب. على الحجاج مزوجة الهجاجة ما نركها. عطيني حليب انا عندي حليب. هاي لحظة يقول لك لا نعطي تاع الشرطة. والزيت ثاني. هاي يجي محطوطة. يقول لك اعطيني تاع الخمسة. عمي مروز ذلك رافدونا. هذيك كاش واحد ما كسروا راسو. بالمرطو. بالمرطو ما نقولش هذا خصنا علاش. تبيع بالمرطو ولا عمي عمر؟ بالمرطو نبيعها ونبيع راه بالمرطو هنايا. قول لهم عمي عمر قول لهم نبيع بارا. راه بالمرطو هنا. قول لهم عمي عمر قول لهم. هنا la mafia. اللي يغلط يخلص. اللي يغلط يخلص. شوف نقول لكم واحد الكلمة. وصنتوا لي كم صنتوا. العالم ما يهضر له. هذه la mafia اصل la mafia كيما خلقها ربي وخلقت. في العباديه. لا ماشي في العباديه، في العالم. هذه المافيا خلقت من la Sicile، من الطاليان. La Sicile هي الطاليان، la Sicile هي الطاليان، وعلى راسها آل كابون، آل كابون، آل كابون. في القرن اللي ماضي عندها زوج قرون دروك la mafia هذه كي خلقت. آل كابون هذا داير دولة في دولة في الأمريكان. نعم اللي خلص les impôts مثال par exemple تخلص 100,000 للدولة، تخلص 100,000 لآل كابون. تاع خدمة l'agression ولا تاع؟ l'agression لا لا public عند مسلحين كيما راهي دروك مثال وين يبيعوا الشيء هذيك في la Colombie. كولومبيا راهي دولة في دولة la Colombie. نعم. راك الدور خفيف يا عمي عمر. انا نهضر في الحقيقة ماشي الدور خفيف. وتبيع بالمرطو ولا؟ ايه بالمرطو يا. ما يبيع لهم يا اخي.